السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، احوالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات امي ام ناجحه. ان شاء الله اقتراح جديد. كيف ما كتشوفوا اليوم حضرت كيك بدون الدقيق الابيض، يعني ما غاديش نحضروه بالفرص نهائيا، غادي نحضروه فقط بالدقيق ديال القمح الكامل. وكيف ما كتشوفوه كيجي رائع، كيجي مفشفاش، حتى هو كيجي يعني منفوخ وطالع ورطب ولذيذ وصحي اكثر منها. يعني اكثر من هذا الشيء ما كاينش في الكيك. اكيد الا جربتوه غادي يعجبكم. ندوزو ان شاء الله نتعرفوا على الطريقه والمكونات. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمكونات غادي نحتاج واحد 3 ديال البيضات. هاد البيضات تقريبا عندي الحجم ديالهم كبير، يعني 3 كافيين. الا كان الحجم ديالهم كبير ديروا من الاحسن 3. كان صغير بزاف يعني تقدروا ديروا 4 ديال البيضات. ضفت لهم واحد القبيصه ديال الملحه، غير راس معلقه صغيور ديال الملحه. غادي نطرب هاد البيضات ديالي مع هاد الملحه عادي بالطراب الكهربائي ولا بالطراب اليدوي اللي بغيتو، مهم ماشي مشكل. فايت ليا حطيت معكم يعني كيكه طالعه ومنفوخه وكتجي مهويه حتى هي، غير بالطراب اليدوي. الا ما كانش الطراب الكهربائي تقدروا تستغناو عليه وديروها غير بالطراب اليدوي، راه نفس النتيجه كتجي. حتى كيتغير لينا اللون ديال الابيض كيف ما العاده. وغادي نضيفو التنسيم. انا هنايا ضفت واحد يعني لواحد الخلاصه ديال الحامض ديال الليمون، وضفت القشور ديال البرتقال. يعني التنسيم كيبقى على الاختيار ديالكم، بغيتو تضيفوا القشور الحامض ولا البرتقال ولا الفاني، المهم اللي بغيتو. وضفت عليهم نص كاس ديال الزيت، القياس ديال الكاس يعني بكاس العنبه باش كنعبر دائما. وغادي نخلي لكم في صندوق الوصف بالملي بالغرام بالنسبه للناس اللي مهتمه. صافي وكنخلط هذاك الزيت مزيان مع هذاك البيض. ومن بعد غادي نحتاج لواحد الكاس ديال الحليب، يعني كاس ديال العنبه باش كنعبر الزيت. وديما كنقولها لكم هذه القضيه، باش انا كنعبر الزيت كنعبر يعني باش كنعبر السوائل كنعبر حتى النواشف. هذا الكاس غادي نعبر به حتى الدقيق. هذا الكاس ديال الحليب دفيته واحد شويه هنا باش غادي نضيف عليه الماء، نضيف عليه العسل، ولكن من قبل غادي نضيف عليه واحد نص كاس ديال الماء حتى هو دافي، يعني بنفس الكاس كيف ما شفتوا. باش نضيف عليهم العسل، يعني علاش دفيته هنايا؟ غير باش يذوب ليا ديك العسل في ديك يعني ديك الحليب والماء اللي كيكونوا دافيين. الا ما بغيتوش ديروا العسل وبغيتو ديروا السكر، راه غادي ديروا واحد الكاس هكاك لاروب ديال السكر، الماكسيموم كاس لاروب، يعني ما بين نص كاس لاروب. لان اصلا هاد الدقيق ديال القمح الصلب عفوا هاد الدقيق ديال القمح الكامل كيكون يعني فيه واحد النسبه ديال الحلاوه، كيجي حلو اصلا هو. داكشي علاش ما تكتروش ليه. الا درتو السكر ما تكتروش السكر. درتو العسل، انا درت 3 ديال المعالق ديال العسل وكيجي غزال، كيجي رائع صراحه، كيجي بنين بزاف هذا الكيك. يعني ما فايتش القياسات ديال ما دايتش لا دوز، ما فايتاش ديال الحلاوه بديك 3 ديال المعالق. صافي خلطت هذاك الحليب مع دوك المكونات البيض اللي حطيت من قبل. وهناك اختيار، الا بغيتو ضفت واحد شويه ديال اللوز عندي مهرمش، الا بغيتو اختياري، ما بغيتوش راك ما غاديش تضيفوا. وبغيت انا هنايا عندي ديجا هاد النسمه ديال اللوز الحر، درت واحد القطيرات هكا. يعني هادو الا بغيتوهم وكانوا متوفرين، ما بغيتوهمش راه ماشي مشكل، يعني التنسيم عادي باش ما نسمتو راه كافي. هذا هو الدقيق يعني القمح الكامل كيف ما كتشوفوا راه كيكون بالنخاله ديالو. انا غادي نوري لكم كيف ما كتشوفوا هنا. حاولت نحيد منه ديك النخاله اللي غليظه شويه، غربلته انا، يعني الا بغيت نعجن به عفوا كنديرو يعني ديريكتومون ما كنغربلوش، ديجا هو مغربل. ولكن ملي درتو دابا في الكيك كيف ما شفتوا حاولت نقص منه شويه ديال النخاله. المهم اللي احتاجيت هنايا في هاد الدقيق، اللي احتاجيت 2 كيسان ونص، درت دابا 2 الكيسان. وغادي نزيد النصف، لان بقاو تضيفوا بالتدريج حتى تشوفوا بان الخليط يعني بدا كيرجع الشكل ديالو بحال الكيك العادي اللي كتخدموه ديال الفورس، ولا ما كيكونش حتى هو، ما تخليوهش قاصح وما
كيكونش جاري بزاف، يعني خفيف بزاف. بالنسبه لهاد الدقيق راه كيتشرب، يعني ما غاديش نخليوه قاصح. المهم احتاجيت بالنسبه لهاد 3 البيضات انا اللي درت، احتاجيت 2 الكيسان ونصف ديال دقيق القمح الكامل. ضفت عليهم واحد الخماره ديال الحلوى عندي فيها 15 غرام، مع معلقه كبيره عامره ديال الخل. والخل ديما كنقول لكم يعني في المخبوزات ولا في الكيك وفي كلشي كيجي زوين. صافي هذا هو القوام اللي غادي تحصلوا عليه. هانتوما كتشوفوا راه خفيف، لان راه كيتشرب من بعد الا خليتوه غير بما تبريباريو يعني المقله ديالكم ولا الطاوه ديالكم كيتشرب. شي ما تخليوش ثقيل. ها نتوما كتشوفوا القوام ديالو بالضبط. حاولوا ما امكن توصلوا لهذا القوام هذا، يعني على اختلاف ان الدقيق يقدر يعني يختلف من وحده لوحده. حاولوا انكم عندكم ميزانكم تشوفوا بانه ما يكونش قاصح ما يكونش جاري. حاولوا تجيبوا هذا القوام هذا. صافي دهنت انا واحد الكاسرونه ديالي هكا بشويه ديال الزبده، ورشيتها بشويه نيت ديال الدقيق القمح كيف ما كتشوفوا. صافي. وبالنسبه للتزيين هنايا زينتها بشويه ديال اللوز، كان عندي هكا افيلي. الا بغيتو تزينوها، ما بغيتوهاش راه غادي تخليوها هكاك عادي، هذا فقط اختياري. وبالنسبه للطياب شعلت الفران. المهم قبل ما نكمل يعني في البريباراسيون ديال الكيك، شعلت الفران قبل شي شويه على 160 درجه وخليته حتى كيسخن واحد شويه ماشي بزاف. صافي ودخلت الكيك ديالي. حطيته في الوسط، يعني الطريقه المعروفه كنحطوه في الوسط، يعني ما كيكونش قريب الرف الفوقاني وما كيكونش قريب الرف التحتاني، كيكون في الوسط. وكنشعلو غير من التحت حتى كنشم الريحه ديال الكيك. كدوز واحد نص ساعه هكاك تشموا ريحه الكيك. صافي كتقدروا تحلوا ديك الساعتين على الكيك. وكتديروا واحد العويد كيف ما شفتوا، خشيت واحد العويد هكا في الوسط ديال الكيك. الا بان لكم يعني داك العويد طلع نقي، صافي الكيكه راها طابت. وهي هذه كتشعلوا تردوا يعني الفران الفوق هكا شويه، كتحمر كتاخذ ديك اللون من الفوق هكا صافي وكتخرجوها. يعني الطريقه ديال الطياب العادي ديال الكيك. المهم غير كنبقى نفصل معكم ولا كندقق معكم في هذه المعلومات باش اللي صادف الفيديو ناس اول مره غادي يعني كيتعلموا ولا مبتدئات ولا يستافدوا ويطلع معاهم الكيك ويجي ناجح طبعا. المهم الكيك كيجي غزال صراحه، كيجي لذيذ وكيجي رائع صحي ولذيذ صراحه. الله ننصحكم انكم تجربوه. وانتم كتشوفوا في الداخل ديالو حتى هو كيجي مفشفاش وكيجي يعني مهوي وكيجي يعني ماشي وطالع. واخا اننا ما خدمناهش بالفرص، كيجي غزال ورائع يستحق التجربه. المهم الفيديو ديالي هو هذا. ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ولي لايكات، وشكرا لكم. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.